معناتها فما شوية مغالطة. المعلومة صحيحه سي كريم، اليوم نستناو مثلا قبل الشراكة هذه انه يتم تعيين ناطق رسمي مثلا باش ناخذوا احنا صحفيين المعلومة الرسمية. ان شاء الله هذايا ان شاء الله في القريب العاجل باش يكون فما en contact معاه direct قدرة ربي. شكرا سي. طيب وخر شوية. الناس مش تخدموا برك فما lien، donc باش يكون فما site على ال site مش. كما قلت معناتها فما le SMS وفما le support digital، معناتها فما des vidéos، c'est sûr اللي ينجم معناتها sur une المداخل مش باش تكون برك من ال SMS؟ مش فما une base digitale، وهذا معناتها واضح في ال contrat. قدرة ربي une fois معناتها تظهر لنا العائدات وتظهر les revenus، النادي الجمهور النادي الافريقي باش يكون عنده les éléments، d'accord؟ يعطيك الصحة. على اي اساس وزارة اختارت ان تعمل شراكة مع شركة SMS؟ يعني صحيح فلوس، شنو الحاجة اللي شجعتك؟ والله ما تعرف، هذول اكثر حاجة باش تشجعنا هو le montant du contrat، فما خاطر فما ce qui est certain فما un revenu fixe وبعد فما revenu qui va découler des SMS. خاطر هو اليوم راهو لازم العباد الكل تعرف باش تنجم باش تلقى les difficultés معناتها économiques اللي موجوده، باش تلقى شكون يعاونك وشكون اللي يعطيك، معناتها راهو c'est déjà خاطر راهو ما عادش ماهيش حاجة سهلة اليوم. معناتها يكون قبل كانت فما سهولة باش تلقى le sponsor كل شيء، اليوم le sponsor راهو ماهيش حاجة سهلة برشا، وتعرفوا اللي حتى قانون الجمعيات مش قاعد يشجع باش les sponsors يشجعوا ويجيو يخدموا مع الجمعيات. عندك appel جمهور ال club على الخدمة هذه باش يقبل عليها؟ حال انا راه من غير ما نعمل appel، راه جمهور الفريق وحده يعاون جمعيته، ما يستحقش باش واحد يعمل له appel. تبارك الله ذولي الكل تعرفوا جمهور النادي الافريقي il a apporté 6 millions de dinars معناتها وحده، sans presque من غير حتى appel، وحده مشى وعاون جمعيته، و باش تشكروا هذولي ما فماش كلام تنجم تشكر به شعب. يعطيك الصحة سي كريم. والله الشعب الافريقي c'est exceptionnel. علاش اختار ادوتي؟ علاش اختار النادي الافريقي؟ يظهر لي واضح، القاعدة الشعبية تاع النادي الافريقي تخلي اي مستشهر ولا اي معناتها يجي للنادي الافريقي، لكن ما تعرف بالمشاكل الاقتصادية يمكن l'apport تاع les sponsors نقص par rapport قبل. اليوم L2T يعطيها الصحة مشكوره، جات النادي الافريقي قدمت العرض نتاعها، لقينا ان العرض هذا يعاون ويخدم مصالح النادي الافريقي ويعاونها في تنمية الموارد المالية نتاعها. هذا هو، معناتها قمنا بابرام عقد الشراكة اللي باش يعاوننا باش نجابوا المصاريف الكبيرة اللي تستنى النادي الافريقي، خاصة داخلين على عام المئوي. تقنيا شنو الاضافة اللي باش تقدمها جماهير النادي الافريقي؟ تقنيا معناتها une fois المحب النادي الافريقي يقوم بتفعيل الخدمة هذه يولي عنده les informations الحينيه والصحيحه، surtout اللي باش تجيه كيما avec des liens pour des vidéos ولا des interviews في وقتها ان شاء الله.